السلام عليكم، مرحبا بكم معايا على قناة ام سامي. اليوم جيت نشارك معكم ال layer cake او التورتة ديال الطبقات بمناسبة عيد ميلاد ابني سامي. غادي تعجبكم بزاف بزاف بابسط واسهل طريقه للمبتدئات، كيجي راقي وبمذاق رائع بزاف. بغيت نشارك معكم هذه الوصفة لان الكيكه ديالها كطيب غير في المقله، ما كطيبش في الفرن بحال الجينواز العادية. خليكم معايا باش تعرفوا الوصفة والطريقة. كنحتاجوا في المقادير 4 ديال البيضات بحجم صغير، الا كانوا كبار كديروا غير 3 فقط. وكنحتاجوا كاس الا ربع ديال الزيت، انا غادي نستعمل زيت الزيتون، تقدروا تستعملوا زيت المائدة، غير هي زيت الزيتون كتبقى صحية ومذاقها ما كيجيش باين نهائيا. وكاس الا ربع ديال السكر الخشن او سكر سنيده، وكاس ديال العنبه ديال الحليب يكون مملوء جيدا، 250 غرام ديال الدقيق ما يعادل 2 كيسان ونص ديال العنبه، 2 ساشيات ديال الكاكاو ما يعادل 14 غرام او 2 ديال المعالق كبار، 2 اكياس من خميره الحلويات من فئة 14 غرام، sachet ديال ال vanille وقبصه ديال الملحة. بالنسبة للطريقة غادي نوضعوا البيض وكنضيفوا له قبصه ديال الملحة وال vanille والسكر، وكنطربوه بالطراب اليدوي. غير طلعوا البيض شوية حتى يبيض اللون ديالو، الا خليناه اللون ديالو اصفر ما غاديش تجيكم الكيكه خفيفة. كطربوه غير واحد 2 دقائق او 3، ثم كنضيفوا الزيت غير شوية، كنضيفوا الزيت غير شوية بشوية وانا كنخلط. ومن بعد غادي نضيفوا الحليب. الا توفر الطراب الكهربائي غادي تستعملوه، الا ما توفرش غادي تطربوه غير بالطراب اليدوي. وغنضيف الدقيق اللي كنكون مغربلاه من قبل، وكنغربلوه مرة ثانية ملي كنبغي نضيفو للكيك باش يكون الخليط خفيف ومهوي. وكنضيف الدقيق بالتدريج، وكنضيف خميره الحلويات والكاكاو المر، وغادي نغربلهم ونخلطو جيدا حتى يدخل الدقيق مع المكونات مزيان. صافي كيولي عندنا بهذا الشكل هذا الخليط، كيكون ما خفيفش بزاف وماشي ثقيل، كيكون بهذا القوام كيف كتلاحظوا معايا. انا جبت 3 ديال الزلافات وغادي نقسم عليهم الخليط، ونحاول نقسموه على حصص تكون متساوية. درتهم في 3 ديال الزليفات، اي غادي نحصل على 3 ديال الدوائر ديال الكيك. مباشرة غادي نديروهم فوق النار. كناخذ مقلاة تكون غير لاصقه، وكندهنها بشوية ديال الزيت، وكنوضع تحت منها هاد الحديدة ديال الطياب باش كتوزع عليها الحرارة. الا ما توفراتش ماشي مشكل، غير العافية تكون مهيله. من بعد ما دهنتها مزيان كنكب فيها الزلافه الاولى ديال الخليط، وكنديرها على عافية مهيله، وكنغطيوها ونخليوها واحد 5 دقائق حتى كطيب مزيان. وكنحيدوا ليها الغطاء وكنقيسوها بيدينا، الا كانت ناشفة يعني راها طابت، الا كانت باقية كنخليوها تزيد شوية. وهذا الغطاء ضروري كنمسحوه من الماء او البخار اللي كيطلع باش ما يفزكش لينا la génoise. مرة غادي تمسحوا الغطاء. من بعد ما دازت 5 دقائق غادي نحركوه ب spatule من التحت، وكنقلبوها في شي طبسيل او في شي غطاء ديال شي طنجره. انا هنايا قلبتها في هذه الصينية، وكنولي نرجعها للمقلاه على الجهة الثانية ونخليها واحد دقيقة او اقل، غير كتشمع صافي كنحيدوها. وليت درت زلافه اخرى ديال الخليط وغطيتها وخليتها حتى طابت واحد 5 دقائق، وليت قلبتها ودرتها في المقلاه على الجهة الاخرى. والكميه ديال الخليط اللي تبقات كنطيبها بنفس الطريقة، وصافي كنخليهم حتى ياخذوا درجه عادية ديال المطبخ، وكندخلوهم للثلاجه واحد 20 دقيقة حتى يبردوا، او تقدروا تحتفظوا بهم في المجمد الوقت اللي تحتاجوهم تجبدوهم دغيا كيطلقوا راسهم وتستعملوهم. وهذا هو الشكل ديال الكيك، انا خليته حتى برد مزيان، وغادي نبدا نقاد الاطراف بهذا الغطر او شي غطاء ولا اطار، وكتقطعيها وكتقادي الحواف بهذا الشكل هذا. وصافي كنستمر حتى كنقطع الدوائر اللي عندي ديال الكيك. بالنسبة للكريمه كناخذوا البودره ديال الشونتي من فئة 100 غرام، و la mousse ديال الفانيليا من فئة 105 غرام. الا ما كانش la mousse متوفر تقدروا ديروا 2 العلب ديال البودره ديال الشونتي، او تعوضوه ب 300 مليلتر من الكريمة السائلة. وعندي 2 كؤوس ديال الحليب ما يعادل 300 مليلتر. كنضيف لهم الحليب، ضروري يكون بارد. بالنسبة لل chantilly و la mousse كديروهم في الثلاجة واحد 6 او 7 ديال الساعات، او الا كنتو مزروبين بهم كديروهم في ال congélateur واحد ساعتين او ساعة ونصف حتى يوليو باردين مزيان. وكنطربوه مع الحليب واحد 5 دقائق. من بعد ما طلعناه كنضيفوا له دانيت ديال الكراميل. باش الكريمة كتزيد تماسك، او تضيفوا له واحد يوغورت ديال ال vanille. وكنطرب الكريمة مع دانيت حتى يندمجوا مزيان. وليت ضفت ليهم واحد الحبة ديال الموز او بنانه، معستها مزيان بمعلقه وضفتها ليه، لانني بغيتو يجيني عاقد اكثر، وملي نبغي نغلف به الكيك ما يسيحش. طربتهم مزيان بال batteur. لاحظوا معايا الكريمة كيف ولا القوام ديالها، ولا متماسك مزيان. وكناخذ poche à douille اولا جيب الحلواني وكنعمرو بالكريمه. دابا غادي نبدا نمونطي. كناخذ الدائرة الاولى ديال الكيك وكنسقيها بال sirop اللي درت فيه كاس ديال الماء مع نص كاس ديال سكر سنيده مع معلقه صغيرة ديال فانيليا سائله، وخليتهم تغلاو على النار 5 دقائق. كيف كتلاحظوا معايا اللون ديالو بني لانني استعملت السكر الاسمر، كنفضلوا على السكر الابيض لانه كيجي ناقص حلاوة. وكنسقيها مزيان، وغادي نعمرها بالكريمه ونسرحها مزيان على الوجه، وكنرشها باللوز والقرقاع او الجوز. بعد ما حمرتهم شوية في الفران كنضيفوهم، كيعطيو القرمشه من الداخل. ولا ما كانوش متوفرين بلا ما تضيفوهم. وكنولي نضيف رقائق الشوفان والكونفلاكس، وكنولي نسقي الطبقة الثانية، كنسقيوها مزيان باش ما تجيش ناشفة، وكنزلها على الطبقة الاولى، وكندير ليها الكريمة واللوز والقرقاع ورقائق الشوفان والكونفلاكس، وكنزيدوا لها اي حاجة بغيناها تعطيها القرمشه من الداخل كنضيفوها. ثم الطبقة الثالثة ثم الرابعة كنديروا لهم نفس الحاجة، كيدهنوا بالسيروم ثم الكريمة، وكنضيفوا المكسرات. نسيت نقول لكم انني وليت ضفت 2 ديال الطبقات ديال الكيك، اي غنحصلوا على 5 ديال الطبقات. من بعد كنزيد الطبقة الاخيرة ديال الكيك. من بعد ما سقيتها حتى هي كنوضع الكريمة من الفوق ومن الجوانب، كندهن الكيك بكمية كبيرة ديال الكريمة، وعاد من بعد كنزل الزوائد. من بعد كنزول الزوائد وانا كنقاد. ملي كنقادو الكيك ديالنا مزيان كندخلو المجمد واحد نصف ساعة ونخليها تبرد. ثم كناخذ la mousse بنكهه الشوكولاتة، طلعتها مع كاس ديال الحليب يكون بارد بال batteur، طلعتها حتى تضاعف الحجم ديالها، وغادي نقسم منها واحد الكمية نخليها للتزيين، والكميه الاخرى غادي نغلف بها الكيك من بعد ما نضيف لها الغاناش. بالنسبة للغاناش عندي 180 غرام ديال الشوكولاتة، خليط ما بين الشوكولاتة السوداء نوعية جيدة والشوكولاته العادية بالحليب، ذوبتهم في حمام ماري وكنضيفوهم للكريمه وكنخلطوهم مزيان وندخلوهم للمجمد، واحد نصف ساعة حتى يشد راسو ويتماسك ونخرجوه. الكريمة من بعد ما خرجتها من المجمد كندهن بها الكيك ديالي من بعد ما برد مزيان في ال congélateur، كنغطيها بالشوكولاته من الجوانب ومن الوجه ديالها، كتغطى بالكامل، ونسرحها مزيان ب spatule، وكنزول الزوائد وانا كنقاد ب la coupe-pâte او الملاسه او كتقادوها غير بمسطره. وملي كنقادو الكيك ديالنا مزيان كندخلو مرة اخرى للمجمد من 20 حتى ل 30 دقيقة، وغادي نوليو نتلاقاو باش نزينوها. من بعد ما بردات غادي نديرو لها الغاناش. درت 100 ملل ديال الحليب ما يعادل نص كاس ديال العنبه مع 100 غرام ديال الشوكولاتة. سخنت الحليب وكبيته على الشوكولاتة وبقيت كنحرك حتى داب مزيان، وكنخليه حتى يدفى شوية ما يبقاش سخون بزاف. ودابا غادي ندير ليها الغاناش على شكل خطوط باش كيجيو بحال الدميعات، والغاناش اللي كيتبقى كنكبوه في الوسط وكنولي نسرحو بملعقة. بالنسبة للتزيين خديت هاد الاشكال هادو، عندي هاد les cigares وهذا ديال الامادا شكله بحال كيندر بوينو وغالاكسي وميلكا ديال اوريو وبزاف ديال الاشكال غادي نحتاجهم في التزيين. غادي نزين بالكريمه اللي كنت احتفظت بها من قبل. غادي ندير وريضات بهذا الشكل هذا، غادي نزينها بهاد الاشكال اللي عندي. وهذا هو الشكل النهائي ديال layer cake ديالنا او كيكة الطبقات. كتجي على هذا الشكل هذا من بعد ما زينتها، كيجي راقي في الشكل ديالو، حتى في المذاق ديالو كيجي لذيذ بزاف وهائل. كنتمنى تجربوه. الا عجبكم هذا la vidéo اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد ديالي، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وخليوا لي التعليقات. وشكرا على المشاهدة ومع السلامة.